FM. الكلمة ليك. الأستاذ الباجي كرئيس جمهورية ما نعرفش إذا يساند حكومة الشاهد أو لا يساند حكومة الشاهد، وخاصة إذا يساند مبادرة الشاهد في المحاربة. هو قال الشاهد، قال أنا جابتني وثيقة قرطاج. لكن الواضح أمام الجميع بأنه لا نداء تونس ولا النهضة ما تساند حكومة الشاهد، وبالخصوص ما تساندوا في الحرب نتاعو على الفساد. هذا واضح أنه لا النهضة ولا النداء قاعدين يساندوا في يوسف الشاهد في حربه على الفساد بشكل خاص وبشكل عام في حكومته. Cap FM. الكلمة ليك.